السلام عليكم في حصتكم المفضلة كل شيء ممكن. في عدد اليوم غادي نتبعوا يوم تاع واري بن دجول واللي يدعى واري toutes options، تبعونا. تلفتها لي على بالك. زعما ماشي batterie. نعاودي ال batterie راهي جديدة، هادي ال batterie. وشون؟ حبيبي culasse بدلها ورد لي خبر. الله يحفظك واري، الله يحفظك واري. ميرسي واري. ميرسي واري. انا ملي كنت صغير كنت نسمعهم يقولوا زعما عندي مشكل عيط الهواري، نشوف شيباني كاع عندي مشكل عيط هواري، عيط هواري. كي كبرت فهمت علاش عيطوا الهواري، parce que عندها دائما les solutions. واري ذو ال 35 ربيعة، عازب ولكن ما عندهاش الوقت باش يتزوج على خاطرش يلاقي consacrer كاع وقته الحومه تاعه باش يلقى لهم الحلول للمشاكل تاعهم اليومية. انا خويا كيما هاك من صغري، لا غالب، انا كنت صغير كنت نقرا في ابتدائي، اساتذة انا قريتهم وريتهم شحال من حاجة. واري toutes options، اسم على مسمى، تما اي مشكلة يلقى لها حل، ما عرفناش كيش. ونتمنى له غير التوفيق انايا وما يعيا بو بعد شو ال micro parce que راك تزقي. صليتو واري، الله يحفظك واري. تحيا واري toutes options. راه كمل العدد تاع اليوم، j'espère يكون عجبكم، ماذا بكم تبارطاجوه مع اصحابكم، والسيمانه الجاية نجيب لكم موهبة واحدة اخرى ان شاء الله.